والناس الاذكياء اكثر اكثر فشلا. يلا زيد. هذه خصها شوية ديال. علاش الناس الاكثر بساطة هما الناس الاكثر نجاحا؟ الانسان البسيط في عقله، بسيط في عقله، يعني ما عندوش واحد الذكاء خارق، كيحدد واحد الهدف واحد. شو البساطه؟ ما تيديرش 10 الحوايج. بغيت ندير chaîne YouTube، بغيت ندير création de contenu، بغيت ندير e-commerce، بغيت ندير marketing digital، بغيت ندير ال AI، بغيت نخدم في المرسى، بغيت نخدم في Tanger Med، بغيت ندفع ال CV. ها وليدي ثبت. الانسان البسيط مثلا وصل للتاسعه، عرف راسو بانه ما دارش القرايه، موفقش في القرايه، ربي عطاه العقل ماشي القرايه، عطاه العقل الصنعه. مشى، هو بسيط جدا، مشى عند معلم، بدا تيتعلم من عنده. هو شنو؟ tellement هو بسيط تيركز على داك الشيء اللي كيدير. دابا الا كنتي الانسان، دابا باش نديروا la comparaison مع الانسان الذكي ولا شوية عنده خصو مشطون، تيدير لا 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 انا واش بغيت يتعلم، والمعلم كيفاش كيهضر مع الاخر. لا، المعلم علمو اليوم النهار كيفاش يدق المسمار، تيبقى مقاتل مع داك المسمار، بسيط. donc هذيك la simplicité elle provoque en lui une expertise، كتعطيه واحد الخبرة فاش؟ في مجال واحد. دابا ارانا les gens les plus intelligents، بقوة هذاك الطيران اللي كيطيروا، بقوة العبقرية ديالهم، بقوة l'analyse اللي كيديروا، تي analyser بزاف، تيحلوا بزاف، تيبغيو يديروا بزاف الحوايج دقه واحده، تتلقاهم صافي تلفوا تلفوا à cause ديال هذيك العبقرية الزايده. انا.